السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أو في قناة دادو كويزين. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد واللي هو وصفة البنيون. نجوزو مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. هنا راح نعطيكم كلش بالميزان وما تتقيدوا بحتى ماركة، يعني ديروا بالماركة اللي معرفين تخدموا بها. هنا عندنا 180 غرام بسكوي، أي بسكوي تحبوه. عندنا 60 غرام غوفريت ذوق الشوكولا، كيف أي غوفريت تفضلوه عندكم. نفس الشيء هنا عندنا 60 غرام من نفس العبر تاع الغوفريت، 60 غرام حلوة الترك المتوفرة عندكم. وعندنا 3 أنواع، يعني 120 غرام مكسرات. أنا هنا خلطت كاين الجوز واللوز والكاجو. نرحي كلش في في الأشواح هذه ونعاود نولي لكم. هنا بعد ما رحينا كامل هاد المكونات اللي شفتوهم معنا، ونعيد ونقول ما تتقيدوش بالماركة تاع الكاطو والغوفريت اللي مديتها، يعني كل واحد يخدم بالكاطو والغوفريت اللي معرف يخدم به. انا هنا مجرد وصفة ومقادير. هنا راني كما شفتوا خلطت، زدت حليت بيدي هذيك حلوة الترك، ضفت لها ملعقة صغيرة لافاني وملعقة صغيرة معمرة مليح كاكاو، يعني تنجموا تقولوا ملعقة كبيرة كاكاو. نخلط النواشف مع بعض كما راكم تلاحظوا، ومن بعد نبدا نطم فيهم ولا نثقب فيهم. دوك هنا واش راح ندير؟ شوفوا هنا راح نستعمل طوفيا كراميل، واللي ما يتوفرش عندها طوفيا كراميل تنجم دير نيتيلا. هنا عندنا 125 غرام زبدة ذوبناها، ملعقة كبيرة مملوءة مليح تاع طوفيا كراميل، ونبداو نخلطو كلش مع بعض. والباقي نكملوه بالعسيلة. انا العسيلة هنا ما شريتهاش، انا ما نشيش العسيلة، انا حضرتها في المنزل ونحضرها كيما نحب. كيفاش كيما نحب، يعني نحب نديرها حمراء، نحب نخليها صفراء على حساب وفاش راح نستعملها. كيما هذه الوصفة ماذا بيا نستعمل تكون هكذا شوية صفراء. من بعد ان شاء الله نوعدكم بوصفة العسيلة المنزلية. يعني انا هذه الباطة اللي راكم تشوفوا فيها كي نطيب العسيلة تشد لي في عام في الفريجيدار، مع حاجة ما تصرى لها، ما تخسر ما تسكر. نكملوا نطمقوا لنا بالعسيلة. هنا نستعملوا الكمية هنا ماهيش محدودة، كما انا هنا دخلت لي حوالي 5 ملاعق كبار، يعني وانتوما ولا تروحوا ليها غير بالعقل كما شفتون. يعني زدت العسيلة على 2 مرات. كما هنا سيبون راهي طمت لي، راهي في يديني نحس بها راهي مطمومة. تشوفوني جربت باليد نظيفة، راهي مطمومة وتساعد في الخدمة. نشدها نوزنها كويرات. انا هنا درت 35 غرام، تحصلت على 20 حبة بوزن 35 غرام. يعني تحبوا ديروها 30 غرام، تحبوا 35 حتى 40 غرام، يعني اذا شي يرجع لكم. نغلفها بابي فيلم ونحطها في الفريجيدير حتى وين تجمد مليح وتشد روحها، ماشي في الكونجيلاتور، في الفريجيدير. واش راح نديرو؟ نوجد الكلاصاج. انا هنا واش راح ندير طابليطه شوكولا امباسادور بالحليب، نديرها كامل كما راكم تلاحظون. نحلها بالحبه باش تسهل لي عمليه الذوبان تاعها. طبعا ذوب على الحمام مائي. نزيد لها 2 مرصوات من الشوكولا نواغ. انا دائما الشوكولا ما نحبش نديرها حلوه وحده، نحب نخلط لها نواغ باش نعدل المذاق. ونزيد لها ملعقه صغيره تاع زبده، ملعقه كبيره زيت، و4 ملاعق كبار حليب. نحط كلش بارد في بارد سيغ بان ماغي، وكي تذوب هاوليكم القوام اللي تحصلت عليه. هم ليكم الحبات هنا جبتهم من الفريجيدار، راهم جامدين، يعني راهم حاكمين روحهم مليح. يكونوا الحبات هكذا حاكمين روحهم يساعدوك في عمليه الكلاصاج، يعني الكلاصاج تاعهم اصلا يجي بريونس. شوفوا هنا الحبه كيفاش راهي يابسه، راني نخبط فيها ناشفه ويابسه. هاهي ندورها نزغل ما يتغيرش الشكل تاعها. نجيب هذيك الاداه اللي والفت ونخدم بها نكلاصي بها، نحط فوقها الحبه ونبدا نكلاصي بالشوكولا. هنا ندير الكوش الاول تاع الشوكولا. بما انه الحبه راهي جامده
راح تساعدني بزاف في الكلاصاج. ونزيد الكوش ثاني فقط، 2 ليكوش يكفيو، والحبة تتغلف مليح وتتقلاصا مليح. نكترها شويه، بعد نرفدها بالفرشيطه، نخبطها شويه ونحطها في صنيوه. نكمل كامل هاد الحبات كما شفتوا بنفس الطريقه، يعني الطريقه راهي واضحه وسهله. هعمل لكم الحبات بعد ما قلاصيتهم كامل. شوفوا ما شاء الله الكلاصاج كيفاش بغيهم، يعني الكلاصاج خدمته مليح وزدت الحبات جامدين، يعني الكلاصه تخرج بنتيجه رائعه. هنا الحبات بعد ما جمدوا شوفوا راهم نشفوا. واش درت؟ شديت قطعه تاع شوكولا بيضاء الوجدان، ذوبتها بحمام مائي وزدت لها ملعقه حليب ودرتها في هذيك لابوش صغيره، وراني ندير في زيكزاك، يعني تزيين بسيط جدا. انا يعني في قناتي ولا في وصفاتي نسي نمد لكم الوصفه الصحيحه البنينه، اما الديكور كاع راهم يعرفوا يديكوريو، يعني ديري الديكور اللي يناسبك واللي تقدري عليه. يعني ماشي جاتني صعيبه باش ندير الورد ولا حاجه، مي انا نحب كلش سامبل. كيما علمتني الشيف الكبيره تاع الجزائر، تقول لنا الصح في البنه ماهيش الصح في الديكور. وطبعا كل واحد وراي تاعو، كاين اللي يحب الديكور ما يفهم والو. انا هنا كيما قلت لكم قبل، انا نعطيكم الوصفه وانتم الديكور ديروا كيما تحبوا وكيما يساعدكم الحال. كملت الحبات نديهم للفريجيدار يزيدوا ينشفوا، ديك الشوكولا البيضاء تزيد تنشف. ومن بعد راني حطيتهم هنا في لي كيسات بلا دونتيل تاعهم في صحن التقديم. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم، وان شاء الله تجربوا هاد الوصفه وتنجحوا فيها وتعجبكم. نقسم معكم حبيبات شوفوا، وما زالت عندي وصفه اخرى تاع بنيون بريستيج غوايال، يعني هذا بنيون عادي، والوصفه الثانيه يعني بريستيج غوايال. ان شاء الله في الايام القادمه راح نحطها لكم. هاي لكم الحبه بعد ما قسمناها، يعني سامبل وناشف وعلى حبه ما شاء الله. وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا. نودعكم ونقول لكم مع السلامه، الى فيديو اخر ان شاء الله.